الإنسان وبنير كل الخليقة بأكملها. كمان شيء، نزول المسيح للجحيم حتى إنه يتمم كل شيء تم على الأرض يتممه كمان في الجحيم. وهون منشوف عدالة الله في وصول البشارة، في وصول العمل الخلاصي للكل. ما كان ممكن إنه فقط الأحياء إنه يوصلهم البشارة بالمسيح، ولكن المسيح نزل للجحيم حتى يبشر هناك، وحتى كل شيء تذوقوا العالم بكرازة وبشارة المسيح إنه يوجده تحت، يعطيه تحت، يعطي السلام، يعطي غفران الخطايا، يعطي الإبصار من خلال كيف شفى الأعمى. كمان نزل تحت حتى يشفي العمل اللي كان موجود. فبالتالي كل ما حدث في الأرض أتممه المسيح كمان في الجحيم. وكمان هذا النور الإلهي هو للغير مؤمن بيكون تأنيب إله. عشان هيك نور المسيح بنور القيامة بنزوله إلى الجحيم كان لغير المؤمن تأنيب. وهذا رح نتكلم أكثر عنه كمان شوي. يعني اللي ما آمن بالمسيح، نور المسيح كان له حتى يأنب عدم إيمانه. السؤال اللي بيطرح، السؤال الكبير، نحن حكينا إنه المسيح هو الإله الإنسان الكامل، إله كامل وإنسان كامل. لأنه المسيح الإقنوم الثاني من الثالوث الأقدس طوعا بمحبته للإنسان تجسد، يعني لبس البشر، لبس جسد، لبس طبيعتنا، وبالتالي إنسان كامل وإله كامل. وهون نسأل سؤال، وآباء الكنيسة بيسألوا إنه كيف تعرف الجحيم على جراح المسيح؟ ونحن حكينا إنه نزل المسيح بالنفس للجحيم، ما نزل بالجسد للجحيم، ولكن نزل بالنفس للجحيم. كيف اتعرف الجحيم على جراح المسيح؟ وآباء الكنيسة بإجابتهم لهذا السؤال ببلشوا من زي ما حكيت لكم الطبيعتين الكاملتين ليسوع المسيح، الطبيعة الإلهية والبشرية الكاملة. والطبيعة المسيح البشرية الكاملة فيها نفس وفيها جسد زي أي إنسان، نفس وجسد. نفس المسيح نزلت زي ما حكينا مع الألوهة للجحيم، والجسد بقي مع الألوهة في القبر. وآباء الكنيسة في كلامهم عن آلام المسيح الطوعية بيحكوا لنا حاشا إنه نحكي إنه الطبيعة الإلهية اتألمت. الطبيعة الإلهية ما بتتألم، الإله. ولكن مين اتألم؟ الطبيعة البشرية الجسدية.
وهون اباء الكنيسة بيتكلموا عن ايش؟ وهون نقطة كتير مهمة نحن علينا انه ننتبه لها، لانها هي مدخل كتير كبير لكتير امور روحية بحياتنا اليومية. انه بذكر القديس نيقوديموس الآثوسي بيحكي انه نفس المسيح اتألمت مع الجسد. وبيحكي القديس نيقوديموس بيحكي بعض قوى النفس اللي هي مثل النوس او الفكر او النية ما بتطلب تعاون الجسد حتى تعمل. كيف يعني؟ يعني الفكر او النوس اللي هي قوى النفس، ونحن سبق مرة حكينا عن النوس شو هو، مش هو العقل ولكن النوس، عشان هيك الآباء بيسموه النوس، بس أنا مش رح أدخل هلأ في النوس. ولكن إنه اللي بدي أحكيه إنه هاي القوى من النفس، النوس، النية، الفكر، بتعمل حتى لو الجسد وقف عن عمله، تقدر تعمل لحالها. عشان هيك بيحكي القديس نيقوديموس الآثوسي بيحكي الجلدات اللي كانت تيجي على جسد المسيح، هاي الجروح، هذا الألم، هذا الوجع، كان وين ينطبع على نفس المسيح. وبالتالي كل هاي الآلام اللي المسيح ذاقها طوعا انطبعت وين؟ في نفسه. وبالتالي بنزوله للجحيم قدر الجحيم انه يعرف ويشوف جروح المسيح اللي كبدها من اجل خلاص الانسان، اللي كانت مطبوعة في نفسه. عشان هيك بيكمل القديس نيقوديموس الآثوسي وشو بيحكي؟ بيحكي في بعض قوى من النفس مثل الخيال أو الحواس، هاي ما بتقدر تعمل بدون الجسد. يعني هاي لازم الجسد يكون حي حتى تعمل. أما إذا تعطل الجسد ما بتقدر هاي القوة أنها تعمل. يعني إذا تعطل الجسد الخيال ما بقدر أنه يسوي يتخيل لأنه الجسد تعطل. في حين الفكر اللي حكينا عنه قبل، النوس والفكر والنية، ما انطبع فيه جوا في النفس تبقى. وهون بتشوفوا بكلام الآباء الإسخاتولوجي هو عن الأواخر كيف رح يكون الجحيم، كيف رح يكون العذاب. لأنه نحن ما بنتكلم عن نار مسيحيا أرثوذكسيا، نحن بنتكلم عن حالة من خلال هاي الخطايا اللي انطبعت في النفس، اللي الإنسان ارتكبها وهو عايش. هاي الخطايا اللي انطبعت في نفسه، هاي الخطايا هي بعد موته هاي رح تكون دينونته. عشان هيك حكى المسيح في الإنجيل، حكى أنا مش رح أدينكم، حمالكم هي رح تدينكم. يعني كل ما ارتكبتوه من الخطايا هاي بتنطبع في النفس، وهاي بعد الموت بتبلش فيها تأنيب الضمير، وهذا هو الجحيم، هذا هو العذاب. لأنه من جهة النفس رح تعاين مجد الله، نور الله، ورح تشوف خطاياها المطبوعة على النفس. عشان هيك نحن في الكنيسة شو في عنا؟
عندنا سر التوبة والاعتراف. شو هو سر التوبة والاعتراف؟ شو بيميز سر التوبة والاعتراف في الكنيسة؟ الكثيرين بيتساءلوا، وكثيرين من الجهال عندنا في الكنيسة اللي متأثرين بالفكر الغربي البروتستانتي والأفكار هاي الغريبة عن الكنيسة، بيحكوا لك ليش أروح عند الكاهن وأعترف؟ ما أنا بعترف بيني وبين ربنا، شو بدي في الكاهن؟ مش قادرين يفهموا هذا هلأ بنحكيه، إنه ما بقدر حد يمحي بصمات الخطية اللي انطبعت في نفسك غير نعمة الروح القدس اللي تنسكب في سر الاعتراف، من خلال سر الاعتراف، من خلال بطرشيل الكاهن ويد الكاهن اللي تسكب عليك بحلك من الخطية. ما بقدر حد يمحي هاي الصور اللي انطبعت في النفس غير نعمة الروح القدس في داخل سر الاعتراف المقدس في الكنيسة، ولا حد تاني. وعشان هيك الكنيسة بتحكي مزبوط، الكنيسة من جهة تعترف بالطب النفسي، إنه لما الإنسان بمرض نفسيا إنه يروح للطبيب النفسي، ولكن الكنيسة تعترف وتقر أين هي حدود الطب النفسي، لوين بقدر يساعدك، إله حد. أما النفس البشرية كاملة ما بقدر يدويها غير نعمة الله التي تسكب على القلب المتواضع التائب، القلب التائب اللي بيجي حتى يعترف، واللي بنحني أمام الله في سر الاعتراف ويطلب توبة، بتوب، وتأتي نعمة الله لكي تنقي حتى تمحي هاي كلها. هاي تمحى وين؟ فقط في سر الاعتراف. طلعنا شوي، ولكن كان مهم خروجنا هذا حتى نقدر نفهم شو اللي بيصير. وهيك قدروا نفوس الأبرار والصديقين إنهم يشوفوا المسيح جروحه، يعني ما كابت المسيح من أجلنا. وهلأ كمان شوي رح نحكي شوي عن الحوار اللي دار، وهلأ بنحكي ليش نخليه لوقتها. هذا الحوار اللي دار بين المسيح وآدم، لما حكى سيدي، القديس إبيفانيوس بيحكيها هاد، لما نزل المسيح للجحيم آدم صرخ، حكى سيدي مع جميعكم، حكى لكل النفوس الموجودة في الجحيم، حكى لها سيدي مع جميعكم، هيو يسوع أجا، إلهنا أجا، وجاوب وحكى له ومع روحك السيد. وهون بيحكي القديس إبيفانيوس دار حوار ما بين الرب والمخلص يسوع المسيح وآدم، وهو يحكي له أنا شو عملت من أجلك يا آدم حتى أنت ترجع أن تقول. وهيك بيحكي هيد القديس إبيفانيوس، بعطي صورة كتير جميلة، وبيحكي خلينا نحط إيقونة القيامة بين أعيننا، نشوف المسيح مع كل آثار الصلب اللي عليه، اللي هي المسامير، الحربة اللي هي احتفظ فيها. عشان هيك آباء الكنيسة بيحكوا إنه المسيح حتى يوم القيامة لما نشوفه رح نشوفه بآثار المسامير، هيك رح نعرفه، رح نشوف إيديه وجنبه، هذا اللي شفناه في الأحد الماضي لتوما، حكى له تعال يا توما وشوف إيدي، شوف إجري، شوف جنبي وكن مؤمنا. هذا الشيء هاي إذا بسميها القديس باسيليوس علامات المحبة، هي الوحيدة اللي احتفظ فيها يسوع، وهي رح تكون، وهيك نحن رح نشوفه بيوم القيامة العامة مع هاي العلامات، علامات المحبة. هاي علامات المحبة فرجاها لآدم وهو في الجحيم، وحكى له شو عمل من أجله حتى يحرره من المعصية، حتى يحرره من أثار وقيود الخطية، وهيك أقامه. عشان هيك بيجي القديس باسيليوس بيحكي عن النفس اللي راح تتعذب